الحمد لله الذي ستر عوراتنا المادية والمعنوية، والحمد لله الذي جعل من فضله على أهل الجنة أن يستر عورتهم بنعمته. سيدنا آدم تقلب بين زوايا الجنة بأثواب، ومن فضل الله تعالى على أهل الجنة أنه يسترهم بعدة أثواب. ويوم أخطأ آدم عليه السلام وأكل من الشجرة، أول عقوبة ضرب بها هي هتك الستر، فصارا يخسفان عليهما من ورق الجنة. هذه أول عقوبة. لا يوجد مخلوق في الكون يستتر غير الإنسان، بقية المخلوقات لا تستتر. كرم الله الإنسان، واحدة من مزاياه أنه يستتر. فالعجيب أن ينتكس الإنسان وتنتكس فطرته إلى الدرجة الحيوانية فيخلع عنه ما ستر الله. هذه من الناحية المادية. أما من الناحية المعنوية فقد جعل الله سبحانه وتعالى لابن آدم سترا، فستر ما يأكل، وستر ما يفكر، وستر مشاعره وأمره بسترها، وستر قبائح أعماله، وقال له: إن كان عندك من الأعمال الحسنة ما تستره عن الناس وتتركه لي فهو عندي عظيم. هذا اسمه الخبيئة الصالحة، يعني أسترها عن عيون الناس لأبقيها بيني وبين ربي. وكذلك الخطيئة أسترها عن أعين الناس حتى تكون بيني وبين ربي. عسى الله سبحانه وتعالى أن يقول لي يوم القيامة: ذنوب سترتها عليك في الدنيا. يوم القيامة يوم يجمعنا الله سبحانه وتعالى حفاة عراة غرلا، نقف ذلك الموقف المهيب 500 عام تدنو الشمس من رؤوس الخلائق، ثم يفتح الله الخزائن وتهب تلك الريح وتطير الصحائف، فمن الناس من يأخذ صحيفته بيمينه ومنهم من بشماله ومنهم من وراء ظهره، ثم نقف بانتظار الحساب. لما يأتي دور العبد إلى مولاه تأتي الملائكة، إما تأخذه معززا مكرما وإما تأخذه بالنواصي والأقدام حتى تلقيه أمام عرش الله. إذا كان العبد من أهل الستر في الدنيا، والله تعالى توعد أن الصفة التي تعامل بها الخلق يعاملك بها الحق. إن كنت من أهل الستر اجتهدت بستر نفسك، واجتهدت بستر عورات الناس التي بانت لك، علما أن الله تعالى قطع دوننا الطريق إلى عورات الناس، فنهانا عن التجسس، ونهانا عن التحسس، ونهانا عن تتبع عورات الناس. لاحظ، قطع لنا الطريق. طيب، فإن انكشف منها شيء أمرنا الله سبحانه وتعالى بأن لا ننقل هذا الشيء، فلا نغتاب ولا نأخذ هذه المعصية من منطقة الظلام إلى منطقة النور. فإذا كنت ممن احترم هذه الحدود، أقف بيني وبين ربي. أول أمر يصدره الله سبحانه وتعالى: يؤمر بالأكناف فتلقى، لا أحد يرى ما في الداخل. حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى النبي يستأذن ربه أن يكون بيني وبينه، فلا يأذن الله. قمة في الستر. ثم يدنو الله تعالى من العبد يذكره ذنوبه: عبدي تذكر ذنب كذا، تذكر ذنب كذا، تذكر يوم قلت كذا، تذكر يوم فعلت كذا. فيقول له الله تعالى: عبدي ذنوب سترتها عليك في الدنيا واليوم أغفرها لك. أما إذا كان من أهل الفضيحة فأول ما يؤمر به يؤمر في الأكناف فترفع. هذه اسمها فضيحة على رؤوس الأشهاد. على رؤوس الأشهاد سيقول الكلمة التي قالها لزوجته واستحيا أن يقولها أمام أبيه، سيقول تلك الكلمة التي قالها مغضبا لولده سيقولها أمام إخوته وإخوانه، أمام النبي والأولياء والصالحين. يأمر الله بالأكناف فترفع ثم يقرره بذنوبه. تخيلي أن يقرأ كتابه أمام الناس، ثم يقول له الله سبحانه وتعالى: هذه ذنوب اليوم أنتقم بك منها، خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم يلقى في جهنم والعياذ بالله. الستر نعمة من الله في الدنيا ووسيلة للتنعم أو للعقاب في الآخرة. نسأل الله تعالى أن يسبل علينا ستره وأن يديم علينا ستره.